اذا ها هي لا ماس ديال ان اس ال باقل مجهود. اذا ندوزو لا كيسيون اللي كنا غادي نمشيو نجاوبوا عليها. بسم الله. اذا لا كيسيون الثانيه شنو هي؟ قال لك اسيدي اذا جاوبنا حنايا كنا غلطنا، جاوبنا على ليكواسيون، عاد رجعنا صوبنا للسؤال الاول، عاد هبطنا للسؤال 3. اذا هذا راه لا كيسيون ديالو هي لو 1 1، هذه لو 1 1، وصوبنا حنايا لو 1 2، صوبنا لو 1 2، صوبنا لو 1 2. دابا غادي نمشي لو 1 3. هاي مزيان. اذا عندنا في لو 1 3 قالك لي زيون برودويت، اذا الايونات اللي تنتجوا ليا اثناء اون ديسولفون ان اس ال، فاش ذوبنا ان اس ال دون لو سون اكوز. اذا قالوا لي هذوك لي زيون اللي تنتجوا ليا، شكون هما هذوك لي زيون اللي تنتجوا ليا؟ هي الان ا بلس وهي السي ال موان. مالهم؟ قالوا لي راهم مميهين، راهم اكوز. دوني ان ديسان او لا ان يعني واحد لو شيما اكسبليكاتيف دو سو فينومين. اذا طلب مني انا كيفاش نرسم، راكم درتو هادشي في لو كور، كيفاش نرسم هاد العمليه نتاع التمييه اولا اللي كتسمى لا هيدغاسيون اولا اللي كتسمى لا سولفاتاسيون. غادي نديرو واحد لو رابيل صغيور. شنو هو هاد لو رابيل اللي صغيور؟ باش نذكرك بيه لحقاش ممكن يحط لك البروف في الامتحان. شنو هاد لو رابيل هذا؟ هاد لو رابيل نتاع لي زيتاب. اذا عندي واحد لو رابيل ديال لي زيتاب ديال لا سميتها لي زيتاب ديال لا ديسوليسيون. اذا عندي رابيل ديال لا ديال لي زيتاب دو لا ديسوليسيون. شكون هما لي زيتاب؟ عندي 3 لي زيتاب دو لا ديسوليسيون. الناس ديال العربيه مراحل الذوبان دو لا ديسوليسيون. عندي 3. شكون هما هاد 3 اللي خاصك تكون عارفهم واللي غادي يقدر يحطهم لك في الامتحان؟ ناخذها مني هذه بتغمض العينين. اذا ما حطهملكش ب3 اليوم غادي يحط لك وحده فيهم وانا متاكد. اذا اول ايطاب عندنا اللي كتسمى، اذا لا بروميير ايطاب اللي هي لا ديسوسياسيون. شنو هي لا ديسوسياسيون؟ الناس ديال العربيه لا ديسوسياسيون علاش انا كنديرها بالفرنسي لحقاش العام الجاي غادي يولي سيزيام كامل بالفرنسي. لا ديسوسياسيون هي غادي تكون عندنا التفكيك. راه قراها لكم اللي هي التفكيك. كيفاش زعما التفكيك؟ اذا هذيك الليزون اللي بين هاد لي دو اللي بين هاد لي دو زاتوم مالها كتهرس. اذا ثاني ايطاب عندنا لا هيدغاسيون اولا لا سولفاتاسيون. اذا كاين اللي كيسميها لا سولفاتاسيون، كاين اللي كيسميها بلا سولفاتاسيون، كاين اللي كيسميها بلا هيدغاسيون اللي هي تميهن. نقرا في التحضيري. 3 عندنا لا ديسبيرسيون. اذا شنو هي لا ديسبيرسيون؟ هو التشتيت. لا ديسبيرسيون التشتيت. مزيان. اذا هو شنو طلب مني؟ هو طلب مني هاد ليطاب هادي نتاع التمييه. كيفاش زعما التمييه؟ سهله. التمييه هي انه لاطوم ديال لا موليكول، كنعتذر، لا موليكول ديال H2O مالها كدور على لي زيون ديالنا. اذا غادي نرسمو هنايا ان اس ال، ها هي الان ا، ها هي الان ا، ها هي السي ال دايره بحال هكا. غادي نجي نكتب هنايا ان ا بلس لحقاش سون دي زيون، وهنايا غادي تكون لا موليكول ديالو مالها دايره ليا بليون ديال الاش 2 او. انت عاوتاني ماشي غتمشي ترسم له ارسم بابا، ارسم ماما بالالوان، ارسم علمي فوق القمم الفنان. صافي دير بحال هذا الشيما هذا وصافي. دور له مثلا نسايا على هذا، دور له على هذا الشكل هكا، خذ هذا اللوين هكا، خذ هذا الفاختي والحمامي، راكم عارفين داك الفيديو مزيان. اذا بحال هكا كذلك غادي نديرو الثانيه، غادي ندورو على لا موليكول، على الليون ديال السي ال موان بهاد لا ميثود هادي. ما ديروش نتا نقط انا غير باش ما نضيعش الوقت وصافي مزيان. اذا ندوزو لا كيسيون اللي موراها. اذا هذيك كتسمى لا سولفاتاسيون اولا كتسمى لا هيدغاسيون. اذا عندها يعني عندها جوج ديال لي نو. ندوزو للسؤال الموالي. اذا السؤال الموالي شنو قال لك؟ اون ديسو كندوبو اون ماس ام دو Al2SO4 3 دون 0.5 لتر. الله يجازيك بخير. خاصك تكون ديال بحال داك الديب اللي كيسين غير الفريسه. شنو هو الديب اللي كيسين الفريسه؟ الفريسه هما لي دوني ونتايا هو الديب، نتايا هو اللي غادي تحاول تصاوب لنا لا كيسيون. اذا اول حاجه عطاك هنايا لا فورمول شيميك ديال شكون؟ ديال Al2SO4 وهنايا عندي 3. مزيان. شنو عاطي لي اخر؟ عاطي لي هنايا لو فوليوم في كتساوي ليا 0.5 لتر. قبل ما تبدا كتب اخويا هادشي ما غتخسر والو، غتضيع شويه د المداد ماشي مشكل. يا سيدي دون لو، اذا كندوبو هذا في الماء مزيان اي اون اوبتيان اش اون سوليسيون aqueuse S' de concentration massique
دو كونسونطراسيون ماشي مولير ماسيك. لا كونسونطراسيون ماسيك اللي هي لانديس ديالها اللي هو السي ام. راني كتبتو لك قبيلات في لي دوني فاش بغينا نبداو لا كيسيون. ها هي السي ام اللي عندها دو فورمول بور لا كالكولي لا كونسونطراسيون ماسيك. مزيان. اذا لا كونسونطراسيون ماسيك اللي عاطين ليا هما لا فالور ديالها اللي كتساوي ليا 17.1 غرام بار لتر. مزيان. اذا شي غير نكتب هكا السؤال بان، غير ندير هكا السؤال كيقول لك انا غير اجي. اذا غادي نجي نكتب هنايا لا كيسيون دو 1، شنو طلبوا مني في لا كيسيون دو 1؟ قالك اسيدي ديتيرميني لا كونسونطراسيون مولير ديال لا سوليتي. ساهله، خصني نعرف غير لو سامبول. عندي لا كونسونطراسيون ماسيك وعندي لا كونسونطراسيون مولير. لا كونسونطراسيون ماسيك زيد نغزا هي اللي فيها هاد لانديس ام، ولا كونسونطراسيون مولير مسكينه دايره بحال الاوليه هي هادي سي بوحدها صافي. اذا طلب مني باش نحسبوا لا كونسونطراسيون مولير. اذا لا كونسونطراسيون مولير انا باش نحسبها كنشوف لي دولي اللي عندي عباس. اذا لا كونسونطراسيون مولير غادي نكتب له لا كونسونطراسيون مولير اي، وغادي نمشي وغادي نجاوبوا على السؤال بكل لا كونسونطراسيون مولير. مزيان. شنو غادي نقول له؟ غادي نقول له اون سي كو كوا، اون سي كو رانا الكحل هو الجواب. اون سي كو. مزيان. شنو كنعرفوا باللي انا عندي اون سي كو، كنعرفوا باللي عندي لا كونسونطراسيون ماسيك عندها دو فورمول، عندها كتساوي ليا ام سور في، وعندها كتساوي ليا لا كونسونطراسيون مولير فوا لا ماس مولير. مزيان. انا شنو عاطين ليا هما؟ عرفنا نشوفوا شنو عاطين ليا هما عاطين ليا لا كونسونطراسيون ماسيك هادي انا عندي، وعاطين ليا لا ماس مولير ديال شكون؟ ديال ال يا ربي لا، وعاطين ليا في. اذا نجيو هنايا ونصاوبوها. عاطين ليا في ها هي، وشنو عاطين ليا اخر؟ وعاطين ليا حنا ما كتبناهاش في دوني. ها هي كاكا سيدي ديتيرمين لا كونسونطراسيون مولير ديال لا سوليتي، ها هي اللي عاطي لا ماس مولير اللي كتساوي 342. اذا عاطين ليا هما هنايا. باش انا كنقول لكم لي دوني اول حاجه غادا بهم هي تكتبهم ال جوج اس او 4 ودير هنايا 3. اذا عاطين ليا كتساوي ليا هي 342 غرام بار مول. مزيان. اذا عاطين ليا هادي وعاطين ليا هذا، اذا اوتوماتيكمون غادي يكون بحال الدابه. الا جيت نحسبها بهادي باش غنمشي نحسبها انا، غادي نمشي نحسبها بهاد لا فورمول. اذا اوتوماتيكمون غتقول له عندنا اون سي كو بلي سي ام كتساوي ليا سي فوا غران ام، دونك سولا امبليك كو دونك عندنا سي اي تيغال ا سي ام ديفيزي بار لا ماس مولير. وها انا استاذ جاوبت لك على السؤال، حط لنا النقطه. بقى لنا دابا غير التطبيق العادي ديال الدراري الصغار. اذا غادي نمشي نكتب له انا هنايا 17